السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نرحب بالجميع في جلسة جديدة مع Elastic Search Community Middle East. اليوم راح تكون جلسة حول موضوع جدا مهم، وهو خلينا نقول من المواضيع الجديدة في Elastic أو في ELK Elastic Search، يلي هو الفليت and Elastic Agent. راح نشوف إيش هو الفليت سيرفر وإيش هو هذا الإلاستيك ايجنت، وإيش اللي خلى Elastic Search تطلع هي خلينا نقول الكومبوننتس الجديده في الكي ستاك. طبعا معكم اسماعيل عنجريني، وان شاء الله نوفق بهي الجلسه، ومثل ما قلنا اي واحد عنده اي سؤال ممكن يشاركنا فيه مباشره. طيب، اول شيء عندنا انتروداكشن. كلياتنا بنعرف في ELK في عندنا شيء اسمه بيتس. البيتس هي عباره عن مجموعه كومبوننت مثل 5 بيت، متريك بيت، هيرت بيت الى اخره، باكيت بيت اتوقع. هدول الكومبوننتس كانت وظيفتهم وما زالت طبعا هي قراءة بعض البيانات، سواء من فايل، سواء من اللوج تبع ويندوز او لينوكس، سواء من النتورك باكيتس الى اخره. هي وظيفتها تاخذ هي الداتا وترسلها لوين؟ لالاستيك سيرش، وبعدين تصير اندكست وسيرشبل. الان الوضع اللي كان قبل فليت كان في عندنا مثلا انستنس لالاستيك سيرش، ممكن نحن نربط معها فايل بيت ومتريك بيت مثلا، بعدين انستنس ثانيه نربط معها هيرت بيت وبيت اخر الى اخره. كل فانكشن او كل بيت له مجموعه فانكشنز بيستخدمها او بيوفرها، ونحن بنستخدمها عشان نوفر فانكشن معين او كابابيلتي معينه على الاستيك سيرش. طبعا هذا خلق بعض التحديات اثناء التعامل مع الاستيك سيرش. تصور يكون عندك 7 كومبوننتس انت بدك تسوي لهم كونفيجريشن، قد تكون عباره عن مانوال كونفيجريشن، لازم تغير خلينا نقول بالفايلز اللي هي الكونفيج فايل لكل كومبوننت، وتسوي له ديبلويمنت سواء عن طريق تول او عن طريق باور شيل او عن طريق اي شيء، سواء اوتوميتد او مانوال، على على السيرفر او الماشين، او حتى خلينا نقول اذا كان على دوكر او كوبرنيتس. واحد اجت الاستيك سيرش ايش قالت؟ قالت نحن ممكن نسوي شيء اسهل من هيك. طلعوا شيء اسمه الاستيك ايجنت. الاستيك ايجنت هو عمليا لاير فوق البيتس الحاليه، وما زالت البيتس الحاليه شغاله ولسه سبورتد ولسه اندر، يعني خلينا نقول في عليها فيتشرز زياده. فاجوا قالوا نحن بنطلع شيء اسمه الاستيك ايجنت. هذا الاستيك ايجنت هو اللي بتولى امور الكونفيجريشن اللي لها علاقه بالبيتس بشكل عام. اللي انت مطلوب منك خلينا نقول كديفلوبر او كانجينير بيستخدم الاستيك او البيتس، انه يسوي انستوليشن لالاستيك ايجنت على الفي ام او على السيرفر او المكان اللي عم يستخدم فيه كان البيتس، وهو الايجنت تعطيه مجموعه كونفيجريشن كلها مانجد خلينا نقول ريموتلي، وبعدها هو اللي بتولى موضوع الكونفيجريشن اللي علاقه بفايل بيت ومتريك بيت وهيرت بيت والى اخره، والبيتس بشكل عام. implicitly agent او elastic agent هو اصلا بيستخدم هدول البيتس. عمليا هو بيسوي داونلود لهدول البيتس في الباك جراوند، وبطريقه ما الكونفيجريشن اللي انت ارسلتها او اللي انت اشتغلت عليها ريموتلي، هلا بنشوف كيف هي نفسها اللي كوميونيكيتد مع البيتس، وبتبدا البيتس بتشتغل. يعني ستيل الفايل بيت بيعطيك نفس الاوتبوت اللي اكسبكتد منه، المتريك بيت، الهيرت بيت الى اخره، كلهم هدول لسه افيلبل. واصلا الاستيك ايجنت هو بيستخدمهم عشان يحقق التارجت اللي انت ايش عم تشتغل عليه. فعمليا هو صار في لاير، او خلينا نقول صار في كومبوننت جديد اسمه الاستيك ايجنت. عمليا بتسوي انستول لايجنت او لتول وحده على السيرفر او على الانستنس او الفي ام او على مثلا خلينا نقول كوبرنيتس او اي مكان انت تستهدفه، وهو بيسوي بقيه الايش خلينا نقول الكونفيجريشن والسيتنج اللي بتسهل عليك، وخلينا نقول بتسهل عليك حتى الاوبريشن ليتر. طيب ايش هو الالاستيك ايجنت؟
elastic agent هو single و unified way to add monitoring مثل ما قلنا انت يكفي انه تسوي انستوليشن لالاستيك ايجنت على التارجتد في ام او الماشين، وهو بيسوي السيت اب اللي له علاقه في المونيتورنج بشكل عام. طيب الالاستيك ايجنت بيكون مرتبط بشيء اسمه بوليسي. رح نشوف الان في الديمو كيف نحن بنسوي بوليسي وايش الهدف اصلا من البوليسي. والبوليسي هاي بيكون مربوط معها شيء اسمه انتجريشنز، كمان رح نشوف ايش هو هذا ايش الانتجريشن. فالالاستيك ايجنت مربوط فيه بوليسي، والبوليسي فيها خلينا نقول مجموعه انتجريشنز. طيب كمان الالاستيك ايجنت هو عباره عن سنجل باينري مصمم انه يعطينا الفانكشناليتي اللي لها علاقه باكثر من بيت. يعني مثل ما قلنا بدل ما انا اروح اسوي انستوليشن لفايل بيت ومتريك بيت واكس بيت وواي بيت، هو لوحده اوتوماتيكلي الاستيك ايجنت بيعرف ايش الكونفجريشن اللي سيت اب وايش البيتس اللي لازم يستخدمها، وبيسوي لها داونلود وكونفجريشن وبيشغلها على التارجتد ماشين. طيب ايش هي الانتجريشن؟ الانتجريشن هي كومبوننت جديد، او خلينا نقول مو كومبوننت جديد، هو خلينا نقول كومبوننت جديد راح تشوفه في كيبانا. لو دخلت على كيبانا هدف منه انه نربط الاستيك مع الاكسترنال سيستمز والاكسترنال سيرفيسز. الانتجريشن ممكن يكون اي اس ماتريكس او اي اس لوجز، اباتشي، انجن اكس، اي دبليو اس اي سي 2 ماشين، كثير من الاشياء، يعني اوبن شيفت، كوبرنيتس. هذا هو خلينا نقول اللي بسموه انتجريشن. فلما نحن نضيف انتجريشن كانه عم نقول بدنا نسوي السيتنجز اللي لها علاقه، اللي بتخلينا نقدر نسوي مونيتورنج للاي اس لوج او لاس كيو ال سيرفر لوج او اوراكل لوج او بوستجريس لوج او حتى بوستجريس مثلا ماتريكس، ونكتبها وين؟ في الاستيك سيرش. الان نحن عشان نسوي خلينا نقول مونيتورنج للاي اس لوجز او اباتشي لوج، بنروح بنجيب فايل بيت وبنسوي له انستوليشن على الماشين اللي عليها الاي اس او عليها الاباتشي، وبنقول له هذا هو الباث. نفتح الكونفجريشن فايل تبع الفايل بيت ونقول له هذا هو الباث تبع الاي اس لوج، هذا هو الباث تبع الاباتشي لوج. وحتى اذا بدنا نسوي خلينا نقول مثل بايب لاينز وبروسيسور، ونضيف بروسيسورز اللي هي بتسوي شويه مانيبيوليشن للداتا قبل ما يرسلها لالاستيك سيرش. هذا كله بنسويه الان مانوال. الانتجريشن هو سهل علينا هاي ستيبس بحيث نسوي خلينا نقول مجموعه سيتنجز اللي هي تطلب من الاستيك ايجنت انه يسوي مونيتور على الاي اس لوج بدون ما نضطر نروح نفتح الملفات تبع الاستيك ايجنت او الكونفجريشن فايل تبع الاستيك ايجنت او نسوي سيت اب لفايل بيت. لذلك هو انتجريشن يعطينا طريقه لانه نربط الاكسترنال سيستمز والسيرفيسز مع الاستيك. غالبا الانتجريشن بتيجي مع داشبورد وفيجواليزيشنز. طبعا هي الداشبورد الان حتى يعني الان نحن لما بنرايز اي اس لوجز او ماتريكس بنلاحظ انه الفايل بيت او حتى الماتريكس بيت معه مجموعه بري ديفايند داشبورد وسيتنجز بتورجينا داشبورد للاي اس، بتورجينا مثلا عدد البولز، خلينا نقول السيرفيسز اللي عليه، اذا له علاقه في ويندوز ممكن نشوف الويندوز سيرفيسز الى اخره. ورجينا مجموعه ستاتستكس. هي الداشبورد والفيجواليزيشن. من خلال الانتجريشن فيتشر اللي في كيبانا هدول الاسيتس كلياتهم بامكانك تسوي لهم سيت اب وتشتغل عليهم وتسوي لهم انستوليشن وانستول بدون ما تضطر مثل ما قلنا تسوي اي مانوال اكشن. طيب طبعا في خلينا نقول مجموعه كبيره من الانتجريشن افيلبل اللي هي للبلاتفورم مثل انجن اكس، مثل امازون، اجور، مثل اوبن شيفت الى اخره. طيب هي مثال عن الانتجريشن انترفيس اللي راح نشوفها في كيبانا اليوم اثناء لاحظوا الان لاحظوا في عندنا مثلا امكانيه اكتف ام كيو لوجز. فهذا الانتجريشن بامكاننا ندخل على اكتف ام كيو لوجز ونسوي شويه سيتنجز، ومباشره الاستيك ايجنت بيعرف انه صارت هي السيتنجز
وبياخذها وبيبدا يراقب الاكتف ام بي كيو لوجز بناء على ايش؟ السيتنجز تبعه. طبعا لاحظوا على اليسار في عندنا مجموعه كاتيجوريز مثل امازون سيرفيسز، اجور، كونتينرز، داتا ستور الى علاقه بداتا بيز الى اخره، رح نشوفهم لاحقا في الدي. طيب الالاستيك ايجنت بوليسيز، نحن قلنا في عندنا الاستيك ايجنت، في عندنا بوليسيز بيرتبط فيها الالاستيك ايجنت، وفي عندنا انتجريشن لينكد مع البوليسيز. البوليسيز خلينا نقول هي لوجيكال ايتم بنعرفه وبنقول للايجنت انت موجود في هي البوليسي، او هي البوليسي اللي انت بتشتغل بناء عليها. ومجرد ارتبط الايجنت في بوليسي، نحن بنروح بنضيف سيتنجز او انتجريشن على البوليسي. مثلا بنضيف انتجريشن له علاقه بالاي اس على البوليسي، بنضيف انتجريشن له علاقه باوراكل على البوليسي. فالالاستيك ايجنت اللي لينكد مع هي البوليسي بيعرف انه في كونفيجريشن جديد، بسوي لها بول وبياخذها وبيشتغل عليها وبيبدا يسوي مونيتورنج بناء على السيتنج اللي نحن سوينا لها سيت اب. طيب ممكن نربط نفس البوليسي باكثر من ايجنت، بس الايجنت بيكون لينكد مع 1 بوليسي. هي البوليسي ديفينيشن، اسم البوليسي وطبعا ديسكربشن، وشيء اسمه نيم سبيس بنشوف لاحقا ايش الهدف منه. وفي عندنا خلينا نقول سيتنج مهمه يلي هي كولكت ايجنت لوجز وكولكت ايجنت ماتريكس. طبعا الايجنت غير انه هو بيسوي مونيتورنج بناء على الانتجريشن سيتنجز، ايضا بيرسل اللوجز والماتريكس اللي لها علاقه في الايجنت نفسه اذا كانت في البوليسي اكتيفيتد مثل ما لنا شايفين هون. طيب كمان في كونسبت مهم لازم نفهمه يلي هو اسمه Elastic Package Registry. الإلاستيك باكج ريجستري هو اللي عمليا بيتيح لنا يشوف الالاستيك ايجنت انتجريشنز في كيبانا. اذا تذكروا الان كان هدول هن اللي سميناهم انتجريشن، باسورد ايفنتس، اكتف ام بي كيو ماتريكس، ام بي كيو لوجز. هذا الكومبوننت اللي نحن شايفينه الان على اليو اي هذا اسمه الاستيك ايجنت ريجستري او الاستيك باكج ريجستري سوري. هو اللي عمليا بيعرض او بيوفر الكومبوننتس اللي موجوده داخل الانتجريشنز ويساعدنا انه نضبط السيتنجز بالطريقه اللي نحن محتاجينها. يا اخوان هل في احد ما بيظهر عنده الشاشه؟ يعني الباوربوينت هل ظاهر عندكم؟ طيب الان كيبانا اول شيء هذا الريجستري او هي الداتا اللي لها علاقه بالانتجريشن كيف بتظهر؟ عمليا كيبانا بيحكي مع Elastic Package Registry يلي هو هذا هو اليو ار ال تبعه ebr.elastic.co، وبيسوي بول لهي خلينا نقول الداتا من Elastic سايت وبيعرضها امامنا في كيبانا. لذلك لما تسوي سيت اب للفليت والانتجريشن في خلينا نقول في فيرجن Elastic 8.0.0، وطبعا الفيرجنز اللي قبله ايضا متوفر، لازم تضمن انه كيبانا بيحسن يحكي مع هذا اليو ار ال ebr.elastic.co بحيث يسوي داونلود للداتا اللي ريليتد للانتجريشن. طيب ايضا ممكن تقول له لكيبانا، يعني ممكن بعض مثلا في بعض الانفايرمنت السكيورتي تيم يرفض او النتورك بوليسي يرفضوا انه تشبك من كيبانا دايركت على الانترنت. لذلك انت ممكن تعطي سيتنج في كيبانا سيرفر بحيث يحكي مع الانترنت عن طريق بروكسي سيرفر، وهذا السيتنج افيلبل في الكيبانا يامل فايل. او بامكانك اذا ما عندك امكانيه اصلا تشبك على الانترنت لاي سبب كان، بامكانك تسوي Elastic Package Registry وتحطه على دوكر عندك في خلينا نقول في اللوكال انفايرمنت. واتوقع هذا هو خلينا نقول الطريقه الوحيده اللي بامكانك تسوي فيها هوستنج لالاستيك باكج ريجستري، لازم تستخدم دوكر. وبالتالي ما بتحتاج اصلا تعطي انترنت اكسس على ebr.elastic.co، وبيصير كيبانا بيسحب الداتا بعد ما تسوي سيتنجز معينه من الدوكر ايمج اللي موجوده في اللوكال ماشين او خلينا نقول في اللوكال انفايرمنت تبعك. هذول هن الداتا اللي لهم علاقه في Elastic Package Registry.
يلي هن عمليا هن الانتجريشنز اللي سميناهم. يعني نرجع بنأكد كلمة انتجريشن في الفليت والاستيك ايجنت بتعني هدول الايتمز اللي هن بري ديفايند من قبل الاستيك، وبيساعدونا انه نسوي السيتنجز بسهوله ومن استخدام اليو اي، وراح نشوفها لاحقا في الديمو. الان شو الفليت؟ الفليت هو عباره، طبعا في شيء اسمه فليت وفي شيء اسمه فليت سيرفر. الفليت هو الويب بيست يو اي اللي في كيبانا، اللي بيخلينا نسوي كل العمليات اداره الالاستيك ايجنت والبوليسيز من كيبانا، بدون ما نضطر مثل ما قلنا سابقا نسوي سيتنج لالاستيك ايجنت من مانوالي من خلال الفايلز تبعه. كل الكونفجريشن اللي له علاقه بالاستيك ايجنت بنساويها من كيبانا يو اي، وحتى تعريف البوليسيز وحذف البوليسيز والانرولمنت كي، هي كلياتها مسؤول عنها شيء اسمه فليت. الفليت هي عباره عن يو اي كومبوننت موجود على كيبانا بيساعدنا ندير الاستيك ايجنتس والبوليسيز، ومعها الانتجريشن ونضيفها على البوليسيز ونشوف كل الستاتستكس اللي لها علاقه بالايجنت. طيب مثل ما قلنا نحن بنشوف كل الحالات اللي لها علاقه بالاستيك ايجنت. هذا هو الفليت. لاحظوا نقدر نسوي مانجمنت للايجنتس، الايجنت بوليسيز. في شيء اسمه enrollment توكنز اللي الهدف منها انت لو عندك ايجنت وبدك تسوي له انستليشن على في ام معين، مو اي ايجنت بيقدر يشبك مع خلينا نقول الفليت سيرفر او الاستيك سيرش انفايرمنت تبعه. لازم يكون عنده توكن مسمينها هون enrollment توكن. هاي الانرولمنت توكن لينكد باي ديفولت مع بوليسي، وما بالضروره تضل مع هاي البوليسي، لكن بدون الانرولمنت توكن ما راح يقدر الالاستيك ايجنت يسوي لينك بينه وبين الاستيك سيرش انفايرمنت ويبدا يرسل داتا ويفهم السيتنجز اللي موجوده عنده. طيب الفليت سيرفر عمليا الفليت سيرفر هو بالنسبه للاخ رسلان عم بيسالنا هل الالاستيك ايجنت هو فيرجن لازم نسخه 8؟ للامانه انا مالي ذاكر، هو كان موجود في النسخه قبل 8، لكن في النسخه قبل 8 مش متذكر اي نسخه، كان عباره عن بيتا وما هو ريكومندد انه يروح برودكشن. هل هو صار له ريليز قبل 8 يروح برودكشن او لا ماني متاكد، لكن ممكن نشوفها في الدوكيومنتيشن تبع فليت مباشره او فليت سيرفر ويبين معنا اي واحد هو اول فيرجن سبورتد على برودكشن. بس هو موجود، انا متاكد موجود ب الفيرجن اللي عم تحكي عنه 7.17 انا متاكد انه موجود، لكن هل هو ريليزد برودكشن ولا لا مش متاكد. طيب الفليت سيرفر هو حقيقه ايجنت، هو الاستيك ايجنت بيشتغل از فليت سيرفر، بيحكي مع الالاستيك ايجنتس، يعني كانه صار هو الميدل وير او الوسيط بين الايجنتس اللي عم تسوي مونيتورنج وبتسوي السيتنج تبع البيتس على الماشينز تبعنا والالاستيك سيرش انفايرمنت تبعنا. لنفترض هي كيبانا، اللوجو هذا يمثل كيبانا. البروسيس بتمشي، نحن بنسوي طبعا الان راح نشوف ايش هو فليت سيرفر بالضبط. اول شيء لازم نسوي بوليسي على الاستيك سيرش، وباي ديفولت كيبانا بيطلع لنا تو ديفولت بوليسيز، وحده للالاستيك ايجنت سيرفر ووحده ديفولت بوليسي للالاستيك ايجنت ان جنرال. وبعدها ممكن نضيف شيء اسمه فليت سيرفر. الفليت سيرفر هو عمليا الاستيك ايجنت مرتبط ببوليسي لها علاقه بالفليت سيرفر. اتوقع اسمها، هلا بنشوف اسمها يمكن الاستيك سيرفر او فليت سيرفر بوليسي او شيء بيشبه هذا الكلام. طبعا نحن ممكن يكون عندنا اكثر من فليت سيرفر وديبلويد على ديديكيتد ماشينز، يعني هذا كيبانا موجود على ماشين، والاستيك سيرش انفايرمنت ممكن ماشين او اكثر، عندنا كلاستر الى اخره. الفليت سيرفر ممكن ينزل على انستنس او على ماشين واحد او اكثر من ماشين، يعني ممكن يكون نحن عندنا 2 ماشينز عليها فليت سيرفر عشان خلينا نقول الهاي افيلابيلتي تبعها
واذا كان عندنا لود عالي جدا فالفليت سيرفر لو كان عندنا اكثر من واحد بيشيلوا لود اكثر بشكل افضل. طيب وبعدها كمان من كيبانا يو اي بامكاننا نسوي انرولمنت ونبدا نسوي السيتنج تبع الايجنتس. الالاستيك ايجنت اللي هو بيبدا يسوي المونيتورنج عمليا هو بيحكي مع الفليت سيرفر. الايجنت نحن قلنا بنسوي انرولمنت للايجنت، نعطيه توكن. هذا الايجنت مجرد سوينا له اعطيناه توكن واعطيناه بوليسي بروح بيحكي مع مين؟ طبعا راح نشوف انه جزء من السيتنجز اللي له علاقه بالالاستيك ايجنت في شيء اسمه فليت سيرفر يو ار ال، كمان راح نشوفها في الديمو. بيروح بيشبك مع الفليت سيرفر يو ار ال وبيقول له احكي لي ايش السيتنج الموجوده في البوليسي. يعني انا ايش اراقب الان؟ اراقب اي اس، اراقب اباتشي، اوقف، اشتغل، هذا كلياته مانجد منين؟ من كيبانا. لكن اللي بيوصله لالاستيك ايجنت هو الفليت سيرفر. فعمليا اول شيء بنسوي بوليسيز، بنسوي فليت سيرفرز، بعدين بنسوي انرولمنت لالاستيك ايجنت. بعد ما بنشغل الاستيك ايجنت يلي هو مثلا على ويندوز بيشتغل از ويندوز سيرفيس، على لينكس بيشتغل از سيرفيس في الباك جراوند. الايجنت هاد بيحكي مع فليت سيرفر مثل ما شايفين بستيب نمبر 4 وبيقول له اعطيني السيتنجز اللي مرتبطه مع البوليسي تبعي بحيث ابدا شغل. يعني مثلا نحن مسوي سيتنجز للبوليسي رقم 1 بحيث نسوي مونيتورنج للاباتشي، هذا شغال على لينكس. ومسوين سيتنجز لها علاقه في بوليسي نمبر 2 بحيث يراقب مثلا اس كيو ال سيرفر او يراقب اوبن شيفت الى اخره. هذا كلياته بيكون كوميونيكيتد من فليت سيرفر الى الالاستيك ايجنت، وبعد الالاستيك ايجنت بيكتب وين؟ في الاستيك سيرش كلاستر. هذا هو الفليت سيرفر. الفليت سيرفر نحن هو قلنا اصلا هو الاستيك ايجنت ومرتبط ببوليسي اسمها ديفولت فليت سيرفر بوليسي. تمام؟ هي البوليسي هي كمان بتسوي مونيتور لايش؟ للفليت سيرفر من خلال التو اوبشنز هدول، كولكت ايجنت لوجز وكولكت ايجنت ماتريكس. طيب من خلال فليت سيرفر ايش بنقدر نسوي مع الاستيك ايجنت؟ بنقدر نسوي انرولمنت لالاستيك ايجنت، وبنقدر نسوي ان انرول لالاستيك ايجنت، يعني نحذفه نوقفه يبطل يشتغل. مثلا نحن وقفنا مثلا اس كنا عم نسوي مونيتورنج على ماشين كامله ونحن هي الماشين سوينا لها ديكوميشن، فنحن ممكن الالاستيك ايجنت اللي له علاقه بهذا الماشين كمان نسوي له ان انرولمنت. في عندنا انرولمنت تايم اوت كمان بنقدر نسوي هاي السيتنج هلا بنشوفها. في عندنا بنقدر نسوي ابجريد للفليت او الالاستيك ايجنت اللي هن مانجد باي الفليت سيرفر. طب ليش قال ابجريد للفليت مانجد الاستيك ايجنت؟ لانه انت بتقدر تسوي انستوليشن لالاستيك ايجنت مانولي بدون ما تضطر يكون عندك فليت سيرفر، علما بناء على الاستيك دوكيومنتيشن هذا الكلام نوت ريكومندد، والى الان في الدوكيومنتيشن تبعهم حتى مش واضح كيف تسوي السيتنج الصحيحه لالاستيك ايجنت بدون فليت سيرفر. لا الاخ محمد عم بيسالنا هيك نستغني عن فايل بيت ومترك بيت؟ طبعا الفايل بيت ومترك بيت ما بتقدر تستغني عنهم، لازم تفهمهم. ليش؟ لانه اصلا الاستيك ايجنت بيستخدمهم. صح انت ما عاد تستخدمهم مثل اول بشكل مباشر، لكن الاستيك ايجنت بيستخدم فايل بيت ومترك بيت وهيك، بيستخدم كل البيتس الموجوده حاليا. فاذا انت مش فاهمهم كيف بيشتغلوا بالضبط يمكن ما تعرف تسوي الكونفجريشن صح، وخاصه في الادفانس سيناريوز. علما انه نحن مثل ما قلنا اخ محمد بالانتجريشن بامكانك تسوي هاي السيتنج بطريقه سهله بدون ما تعرف التفاصيل تبع فايل بيت ومترك بيت. لكن الريكومنديشن تبعنا افهم فايل بيت ومترك بيت كيف بيشتغلوا، على الاقل تعرف ايش الفانكشنز اللي بيوفروها، ايش الفيتشرز اللي بيوفروها، وبعدها روح على الاستيك ايجنت اللي طبعا هو بيسهل عليك عمليه السيتنجز والمونيتورنج بشكل كثير كبير. طيب في عندنا ابجريد لالاستيك ايجنت، بامكاننا نسوي ابجريد لالاستيك ايجنت اللي هن مانجد باي فليت سيرفر، وكمان موجودين من خلال كيبانا يو اي. هل هو بروكسي؟ عمليا هو في الباك جراوند اخ محمد هو بيروح بيسوي داونلود لفايل بيت ومتريكس بيت والبيتس بشكل عام،
بناء على السيتنج اللي انت اعطيتها لالاستيك ايجنت. صح انت ما بتشوف انه هو سوى داونلود لفايل بيت، بس هو عمليا بيسوي داونلود لفايل بيت. هل نقدر نسمي الاستيك ايجنت في هاي الحاله هو بروكسي؟ ممكن، بس يعني ممكن نسميه خلينا نقول لاير اعلى من البيتس نفسها، بس بروكسي يعني ممكن يكون بروكسي. خلينا نقول هو لاير بتغطي البيتس الثاني. طيب كمان نقدر نشوف الستاتس تبع الايجنتس، يعني نفترض عندنا 100 ايجنت، نقدر نشوف مين اللي ستوبد ومين اللي انهيلثي ومين اللي هيلثي الى اخره. نقدر نشوف اللوكس تبع كل ايجنت. كمان كله هذا بنقدر نشوفه من فليت. مثل ما قلنا فليت هي يو اي تدعم الفليت سيرفر على كيبان. طب هي الانرولمنت للايجنت طبعا بيعطينا وورنينج، هي الانترفيس. الانرولمنت تايم اوت من السيتنجز بنقدر نحط كم التايم اوت اللي اذا الايجنت ما اشتغل وما شبك مع الاستيك كلاستر ايش يصير، بسوي تايم اوت وبوقف. كيف بنسوي ابجريد بنشوفها هلا الان في الانترفيس. كيف بنشوف الستيتس اللي له علاقه بالايجنت، لاحظوا في عندنا ستيتس. كيف بنشوف اللوجز لكل ايجنت، بنشوف اللوجز لكل ايجنت، فلو في مشاكل بنشوف متى اشتغل متى وقف، هل سحب البوليسيز، هل اخذ السيتنجز الى اخره. طيب تقريبا اخر بوينت قبل الديمو يلي هي الفليت انرولمنت توكنز. طبعا التوكنز بدونها الالاستيك ايجنت ما بيقدر يشبك مع الاستيك كلاستر او مع الفليت سيرفر. الانرولمنت توكن باي ديفولت بتكون لينكد مع بوليسي باي ديفولت، لكن بنقدر نقول له للالاستيك ايجنت وهو عم يستخدم توكن معينه روح مع بوليسي مختلفه. نقدر نسوي ريفوك للانرولمنت توكن. طبعا اذا سوينا ريفوك مو معناتها الايجنت اللي اشتغلوا مع هاي التوكن وقفوا، لا، بس التوكن هاي ما عادت تقدر تستخدمها. هدول هن التوكن الديفولت اللي موجودين، ديفولت فليت سيرفر بوليسي وديفولت بوليسي. طبعا التوكن بيكونوا هيدن بامكانك تشوفهم لما تسوي كليك على الايكون تبع العين هي. بامكانك تنشئ توكن وتعطيها نيم. طبعا التوكن والنيم بامكانك تنشئ توكن وحده، وبامكانك تنشئ 1000 توكن بناء على الاركتكتشر اللي انت بانيه للفليت سيرفر. لا ما له فتره زمنيه، التوكن ما له فتره زمنيه، يعني بامكانه يضل شغال فور ايفر. لكن هن ليش عاطينك امكانيه تسوي ريفوك؟ ممكن واحد من التوكنز اكسبوزد، فبامكانك تسوي له ريفوك. ريفوك ما معناته مثل ما قلنا الايجنت بيوقف، لكن ما بتقدر تستخدمه لايجنت جديد. طيب خلينا الان نشوف شويه اشياء عمليه ونشوف ديمو ونشوف كيف هدول بيشتغلوا على ارض الواقع. طبعا هاي كيبانا، نحن الان هذا كيبانا اللي عم نستخدمه فيرجن 8 8.0.0. لو رحنا على في المانجمنت في عندنا شيء اسمه انتجريشن، في عندنا شيء اسمه فليت. الانتجريشن والفليت والفليت سيرفر تقريبا هدول الثلاثه توبكس مرتبطين في بعض بطريقه او باخرى، لانه هن كان الهدف منهم يدعموا الكونسبت اللي تبع الاستيك ايجنت. خلينا نشوف اول شيء الانتجريشن عشان نفهم ايش هو هذا الانتجريشنز. طبعا اسم الانتجريشن للامانه بخليك شوي كونفيوزد. انتجريشن كلها يعني متوقعين انه هي شيء بيربط مع، خلينا نقول مع اكسترنال سيستمز. هي حقيقه هيك، لكن ما بنشبكها مع اي بي اي والى اخره. لاحظوا الان في عندنا كاتيجوريز. انا ممكن اسوي انتجريشن يربط مع داتا ستور. مثلا بدنا الرائب لنفترض خلينا شيء بنعرفه مثلا مثل ماي سيكوال. في الماي سيكوال نحن ايش بنقدر نسوي؟ هاي طبعا بيعطينا بريف عن الانتجريشن اللي اسمه ماي سيكوال، وايش الاشياء اللي بيسوي لها كولكت وبيبعتها. لاحظوا هدول كل الفيلدز بيسوي له كولكت لما بسوي مونيتور لايش؟ لماي سيكوال. بعدين بنقدر نشوف الاسيتس اللي راح ينزلها وايش خلينا نقول الداشبورد راح تكون متوفره. عم بقول لك راح يكون عندنا 2 داشبورد، 2 سيرش و21 فيجواليزيشن، وفي عندنا 2 انجست بايب لاينز. لاحظوا هدول كلياتهم راح يكونوا ايش؟ متوفرين وجاهزين. مجرد سوينا اد ماي سيكوال انتجريشن اللي كنا نسويه مانوال من خلال سواء فايل بيت
ولا من خلال مترك بيت او من خلال اي تول ثاني. طيب هذا الانتجريشن اللي كنا نحن دائما عم نحكي عنه. بامكانه الان يسوي لنا مونيتورنج لالاستيك اي بي ام. بامكاننا نبحث مثلا اس. كل السيتنج اللي كنا نسويها مانوال كلها نحن بنقدر نسويها منين؟ من هون. تمام. هي الاي اس لوج مثلا. طبعا الاي اس لوج هون خلينا نرجع هون. سوري. هي الاي اس. في عندنا اي اس لوجز وفي عندنا اي اس ماتريكس. بامكاننا اثنيناتهم ايش؟ نشتغل عليهم من خلال ايش؟ الانتجريشن. طبعا هلا واحد بقول وين اللي شفناه مثل في الماي سيكوال. في اوبشن هون اسمه ريكومندد، في شيء اسمه الاستيك ايجنت اونلي، وفي بيتس اونلي. طبعا اذا بدك تستخدم الاستيك ايجنت فهون لما تختار هذا الاوبشن بيطلع لك الانتجريشنز اللي بتقدر ايش؟ تشتغل فيها من خلال الاستيك ايجنت. طبعا بدنا تنتبهوا انه هذا مثلا اي اس بيتا من خلال الاستيك ايجنت، بينما هو ريليز من خلال بيتس الى اخره. تمام. لاحظوا ما راح نضطر نحن نكتب، كل هذا راح يكون جاهز وراح يصير كوميونيكيتر لالاستيك ايجنت ويجمع لنا كل هاي الداتا. طبعا ممكن واحد يسال طب انا كيف اسوي كستمايزيشن على السيتنج تبع اي اس؟ بنضغط على اد اي اس. لاحظوا بدي يعطينا انه نغير سيتنجز. تتذكروا بالفايل بيت نحن نفتح اليامل فايل وبنعطيه اليو ار ال او الباث هاد. لاحظوا هو لحاله عطلنا الديفولت. بامكاننا نغيره اذا نحن مغيرين السيتنجز الى اخره. اذا الايرور لوجز كمان بامكاننا نراقبها. الابلكيشن بول والاي اس والويب سيرفر كمان بامكانه يجمع لنا اياها. هاي الاشياء موجوده في المترك بيت والفايل بيت، لكن كنا نسويها نفتح اليامل فايل ونكتبها مانوال، سواء نسوي لها كوبي من سم وير او الى اخره، او نسوي كان في شيء اسمه موديولز موجوده بالفايل بيت وهي ستيل موجوده، لكن ما عدنا نضطر نروح نسويها مانوال. هي كلها بنسويها من خلال وين؟ السيتنج في الانتجريشن موديول اللي هو موجود في كيبانا. تمام. ولاحظوا هون نختار البوليسي. فلو عندنا ايجنت مرتبط في ديفولت بوليسي، فاي اضافه على الديفولت بوليسي قلنا له راقب الاي اس لوج، فكل الايجنتس اللي مربوطه مع الديفولت بوليسي تعرف انه صار في سيتنج جديده لها علاقه بالاي اس، بيسووا بول لهي الداتا وبيروحوا وين بيحطوها، بيبدوا بيشتغلوا بناء على ايش؟ عليها. طيب هي بالنسبه للانتجريشن. طيب الان لو رحنا على الفليت، بالفليت قبل ما نحكي عن الايجنت في عندنا شيء اسمه ايجنت بوليسي. هدول التنتين باي ديفولت ديفايند باي ديفولت. بامكاننا نسوي بوليسي جديده نعطيها نيم ونعطيها ديسكربشن. طبعا النيم او خلينا نقول كم بوليسي تعرف، وبناء هي بناء على الاركتكتشر تبعك وبناء على الايجنتس اللي انت راح تحطها. طبعا هي الادفانس اوبشن انه نسوي مونيتور، وطبعا الرولمنت تايم اوت في حال نحن بدنا نربط ايجنت مع هي البوليسي. نحن ما بدنا نعرف الان بوليسي، ما في داعي. في عندنا ديفولت بوليسي وفي عندنا الفليت سيرفر بوليسي. طبعا الفليت سيرفر بوليسي بنشبكها مع مين؟ بنشبكها مع الفليت سيرفر حصرا، وليس مع ايش؟ مع خلينا نقول الايجنتس، الالاستيك ايجنت العادي. طيب لو دخلنا عليها ممكن نحن نغير في السيتنجز تبعها. في مجموعه اكشنز هون. في عندنا هون سيتنجز نقدر نغير انه نحن ما بدنا كوليكت، نغير اسمها مثلا الى اخره. بامكاننا نضيف عليها انتجريشن. هاي في الايجنت بوليسي. في التوكن، في الانرولمنت توكن بامكاننا نشوف التوكنز هذول. طبعا بامكاننا نحذف التوكن، وبامكاننا نسوي توكن جديده ونقول ايش الديفولت بوليسي المرتبطه مع هاي التوكن. لكن هذا لا يعني انه الايجنت راح يستخدم هاي التوكن لازم يروح على هاي البوليسي، لا ابدا، ما بالضروره. بامكاننا نغير البوليسي اللي راح يشبك عليها الالاستيك ايجنت. طبعا هدول داتا ستريم هو كونسبت موجود سابقا، اللي اجى مع يعني بفيرجنز قبل الفليت والفليت سيرفر. عمليا هن مجموعه اندكسز بيحطوا فيها الداتا وبيصير في عليها خلينا نقول رول اوفر بطريقه يعني سهله. حكينا عنها في فيديو سابق. السيتنجز، هاي السيتنج اللي كنا عم نحكي عليها. الالاستيك ايجنت كيف بدي يعرفوا ايش الفليت سيرفر يو ار ال عشان ياخذوا منه السيتنجز؟ بامكاننا ايش؟ باي ديفولت بيشتغل على البورت 8220. بامكاننا نحن نسوي اديت هوست ونضيف
اكثر من خلينا نقول هوست، او بامكاننا نضيف واحد مشبوك على لود بالانسر. تمام؟ يعني افترض لو عندنا 3 سيرفر للفليت، عندنا 3 فليت سيرفر، فبامكاننا هدول بدل ما نضيفهم 1 باي 1 بامكاننا نضيف لود بالانسر، وهذا اللود بالانسر هو اللي يودي ايش للثلاثه. طيب كيف بده يعرف الايجنت وين يودي الداتا تبعه؟ في عندنا شيء اسمه اوتبوت. الاوتبوت بوديه على الاستيك سيرش كلاستر. بامكاننا ايش؟ نغير الهوست. تمام؟ بامكاننا اذا بدنا نشبكه او بدنا نسوي سيتنج عن طريق سيرتيفيكت، بامكاننا اذا عندنا اكثر من هوست نحط اكثر من هوست. طبعا التايب هون الاستيك سيرش. ات سيمز انه الاستيك كومباني عم بتخطط انه الاوتبوت مو بس يروح على الاستيك سيرش، ممكن يودي على لوج ستاش لاحقا، يودي على خلينا نقول اوتبوت ثانيه، لذلك اتاحوا التايب هون. الله اعلم، بس يعني اكيد في سبب. فمن خلال هدول السيتنج هي بتحدد الفليت سيرفر هوست، وبتحدد وين الالاستيك ايجنت راح يودي الداتا ايش تبعه. طيب الفليت سيرفر، نحن عرفنا فليت سيرفر. طبعا الفليت سيرفر لو ما كان هذا موجود عمليا، السيتنج اللي بنسويها بتسوي انستوليشن لايجنت. انا مالي ذاكر اذا في عندي الايجنت موجود. هذا هو الاستيك ايجنت. الفليت سيرفر هو حقيقه الاستيك ايجنت اخذ دور ايش الفليت سيرفر بس، مش اكثر. تمام؟ بامكاننا نستخدم فليت سيرفر كالاستيك ايجنت ايضا، بحيث يشتغل فليت سيرفر والاستيك ايجنت بنفس الوقت. طب كيف نسوي له انستوليشن؟ الانستوليشن هو عباره عن بامكاننا نحن بالاد ايجنت نقول له اشبكه مع فليت مثل ما انا شايفين هون. لاحظوا مثلا على ويندوز هذا هو بكل بساطه. خلينا ناخذه ونشوف شلون. لاحظوا هون بهي الطريقه نحن بنسوي انرولمنت لالاستيك ايجنت جديد. هذا طبعا على ويندوز او لينكس نسوي انستول. هذا اليو ار ال تبع الفليت سيرفر اللي حكينا عليه. هي التوكن اللي حكينا عليها انرولمنت توكن، وبنعطيه التوكن اللي احنا ايش عرفناها. فمجرد سوينا له انستول على ماشين، طبعا نحن هون عندنا بس 1 ماشين، هو لحاله بيعرف انه في فليت سيرفر هذا اليو ار ال تبعه، بيبدا ايش بيحكي معه، بياخذ السيتنجز اللي لها علاقه بالكلاستر تبعنا، وبيبدا يفهم ايش الانتجريشن الموجوده في البوليسيز، وبناء عليه ايش بيشتغل بقى. بيسوي مونيتورنج لاباتشي، لانجن اكس، لاي دبليو اس، لامازون، لاجر الى اخره. كله هذا بناء على الكوميونيكيشن والبوليسي اللي نحن شغالين عليها. تمام؟ بعد ما بنعرف الاستيك ايجنت، هذا ايجنت تبعنا. تمام؟ هي البوليسي بامكاننا مثل ما قلنا نضيف انتجريشن عليها، وهذا الانتجريشن مجرد ضفناه عليه الايجنت بيعرف. وطبعا الانتجريشن هو مثل ما قلنا الاستيك ايجنت هو اصلا ويندوز سيرفيس او سيرفيس بشكل عام، بامكاننا نحن نوقفها متى ما بدنا. هذا هو. لو رحنا على الايجنتس اللي عندنا هذول، هذا الايجنت نحن دخلنا على البوليسي اللي اسمها ديفولت سيرفر بوليسي. في عندنا ايجنت واحد فيها اللي هو الفليت سيرفر. لو دخلنا عليه بامكاننا ايش نشوف شويه تفاصيل. لاحظوا لو رجعنا باك، هذا الفليت سيرفر. تمام؟ هي التفاصيل اللي لها علاقه بالفليت سيرفر او اي ايجنت بيكون عندنا. لو رجعنا باك كمان، الايجنتس اللي مشبوكين عليه نحن في عندنا انتجريشن واحد، وفي عندنا ايجنت واحد اللي هو قلنا الفليت سيرفر. تمام؟ الايجنت شفناه اوريدي، شفناه. ندخل عليه بنشوف اللوجز اللي هو عم يرسلها، لانه هو شغال وبالتالي عم برسل لوجز للالاستيك سيرش، بحيث اذا صار عندنا مشكله ما بيسوي خلينا نقول المونيتورنج، باعتبار نحن قلنا له فعل اللوج المونيتورنج تبع اللوج تبع الاستيك ايجنت، فعل الماتريكس مونيتورنج تبع الاستيك ايجنت الى اخره. هذا كلياته بنشوفه ايش باللوجز.
طبعا بامكاننا نسوي سيرش في اللوجز. اذا كان في ابجريد، خلينا نقول فيرجن جديد له علاقه بهذا الايجنت اللي منزلينه، بيكون موجود بناء على الايجنتس اللي نحن مسوي له انستوليشن. طبعا لما بتضغط على ابجريد افيلبل باعتبار ما في شيء، ف مباشره يعني ما بيظهر لك شيء. لو في بيقول لك ايش الايجنتس اللي بتقدر ايش تسوي لهم ابجريد. الستاتسز الموجوده في عندنا هيلثي معناتها الايجنت شغال بشكل صحيح. ان هيلثي معناتها يا اما الايجنت ما تخاطب، ما حكى مع الفليت سيرفر من فتره، او هو اوف لاين الى اخره. ابديتنج معناتها نحن عم نسوي له ابجريد، واوف لاين معناتها مطفي. معناتها من خلينا نقول فتره طويله ما اشتغل او ما حكى مع الاستيك ايجنت، مع الاستيك سيرفر الكلاستر او مع الفليت سيرفر، وبالتالي ايش بيعتبروه اوف لاين. هذا بشكل مختصر حول الفليت سيرفر والالاستيك ايجنت، وايش الفائده اللي نحن بناخذها من هدول، خلينا نقول من هاي الفيتشر الجديده اللي موجوده مع الاستيك سيرش او مع الاستيك ستاك بشكل عام، وكيف ممكن تستخدمهم. ما راح يغنوك عن البيتس، يعني هن ما هن الريبليسمنت للبيتس 100%، وخاصه انه لسه ما كل شيء موجود في الانتجريشن اللي هو بيكون سبورتد من الاستيك ايجنتس اونلي. يعني لاحظوا لما تختار الاستيك ايجنت اونلي بيختلف الاشياء اللي سبورتد مع الاستيك ايجنت. طبعا تستخدم الريكومندد بشكل عام، او اذا انت بتستخدم بس البيت انت ما بدك تستخدم خلينا نقول الاستيك ايجنتس اصلا، فبامكانك انت ترجع للطريقه القديمه اللي هي العلاقه بالبيتس. لاحظ صار بامكانك تاخذ السيتنجز تبع البيتس وتستخدمها بشكل يعني فيجوالايز اكثر، وبيعطيك خلينا نقول مثل ستيبس تمشي عليها وتسوي اكتيفيشن للاي اس لوج داشبورد او اي خلينا نقول موديول ثاني بدون ما يعني خلينا نقول تروح تفتح الفاين بيت سيتنجز وتشتغل بناء عليها. طبعا اذا في عندك الاستيك كلاود كمان بامكانك ايش تستفيد منها. هذا بشكل مختصر، ما بدنا نطيل عليكم. لو في حدا عنده اي سؤال او عنده اي خلينا نقول مداخله او اضافه ممكن تفيدنا في موضوع الفليت سيرفر والاستيك ايجنت، فبنحن يعني انهينا هيك، بنكون انهينا الجلسه. لو حدا عنده اي سؤال خارج التوبيك تبع اليوم كمان نحن نرحب وبعد ما ننهي الجلسه راح نرفع السيشن ان شاء الله على يوتيوب ونحطها على الكوميونتي جروب على تيليجرام. وطبعا اي سؤال لاحقا عن الموضوع نفسه بامكانكم تطرحوه على تيليجرام جروب او على يوتيوب ككويشن على الفيديو نفسه. طيب اذا ما حدا عنده اي سؤال بنقول الله يعطيكم العافيه جميعا، وشكرا لوقتكم، وشكرا لانه شاركتونا السيشن، وبنشوفكم ان شاء الله في جلسات لاحقه مع الاستيك كوميونتي ميدل ايست. والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته. في عندنا سؤال؟ الله يعطيك العافيه. شكرا اخي ياسر، شكرا. طيب ننهي هيك الجلسه وبنقول لكم شكرا والله يعطيكم العافيه، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.